جيبي واحد الثوب احمر يكون حرير، واحد الجاوي الاحمر، تسنيني انا نقول لك الطريقه غتشوفي بها العجائب. اسمعوا بعد ال voice. ليك راكي مزيانه، سمحي لي الا صدعتك. واختي بغيت نقول لك حيت سميتو انا باغي مازال ما بديت الدواء، فهمتي؟ مازال ما بديت الدواء. هذيك الليلة اللي سميتو اللي درت الكشف وديك الشيء، ديك الليلة اللي درت الكشف الغد ليه سميتو كنت محبسه في واحد البلاصه، كانوا شي ناس شادين عليا في واحد البلاصة ما كيخليونيش نخرج منها في المنام، وزعما كانوا هذيك الباب عليها الحراس، فهمتي؟ بغيت هذه فعلا هذه محاكاة الحقيقة. شحال من واحد مسكين مسجون في العالم ديالو ما حاسش، كيلقى راسو كلشي واقف. راه كيكونوا ساجنينك في العالم ديالهم الشياطين. السجن، السحر، عفوا، حراس السحر وحراس المدد الروحي. مزيان، كدايره صحيح. وحراس الخدمة وحراس الطلب المشروطية والعادية والوعدية. الحراسة راه فيها وفيها. شي علاش العلم مزيان. هذيك الباب كانوا عليها الحراس في المنام، وا كانوا عليها الحراس، زعما كانوا ما بغوش يخليوني نخرج. وجا هذيك زعما كي خويا ايوب في المنام لابس الحوايج حمرين في المنام، فهمتي؟ كنعاود لك. علاش كيشوفوني الناس لابس حمر بزاف؟ يلا جاوبوني، يلا يلا. انا ما قلت ما عندي حتى شي حاجه، ولكن علاش كيشوفوني الناس لابس حمر بزاف؟ لابس الحوايج حمرين، زعما كان هو يفكني، هو يطلقني وداني معاه، مشيت معاه في الطريق، زعما هو اللي خرجني من ديك الدار اللي كنت محبسه منها. وبغيت نقول لك عاوتاني بحال هاد الايامات صيفطت على الدواء باش يجيني من المغرب باش نبدا العلاج، صيفطت على الدواء. وديك الليلة اللي سميتو لا غد اللي كنت غادي مثلا اليوم غادي نصيفط على الدواء، وانا نحلم زعما التصويره ديالي مكتوب فيها شي حاجة كحلة من الفوق وداك الشيء، وزعما وشي تخربيق. وانا زعما كان هذيك الراجل اللي كنت مجوجه به كنعيط له كنقول له، زعما كان حدايا وكنعيط له كنقول له اجي راه هذا السحور ديالي راني جبدته زعما في المنام. هادشي اللي بغيت نقول لك نوصل لك. سبحان الله العظيم، سمعتوا كلشي بودنيكم. شحال من وحده مسكينه طلقت وتفارقت مع راجلها بسبب السحر، كانوا كيحماقوا على بعضياتهم. هادشي علاش انا هنا، باش نخلي الاسرة مجموعه، باش نخلي الناس تخدم، باش نخلي الناس دير الفلوس، باش نخلي الناس تعيش بالقران الكريم. شو خصكم واحد الحاجه، هاد الشخص رسول لكم الله عز وجل، فترة عندي وغادي نمشي، استغل الفرصه. حدي كاين انا هنا، ماشي بالشرط تدخل تجي تعالج عندي، تبع داكشي اللي كنحط. ماشي بالشرط تدخل تعالج عندي، تبع داكشي اللي كنحط. ما كنحطش هداكشي من راسي. راكم كتعرفوا شكون اللي كيعلمني، ماشي من الانس. راسك يضرك. علاش انا مبغيتش نحل الزاويه؟ علاش ما بغيتش داكشي ديال التصوف، التصوف اللي غلاو في الشيوخ ديالهم، حتى انهم اصبحوا يتبركون بهم، اصبحوا يظنونهم انهم بينهم وبين، جعلوا بينهم وبين الله واسطه. لا اله الا الله. هادشي علاش ما بغيتش نحل الزاويه، اجتنابا للبدع وللشركيات. يعني الانسان غيولي يجي يتبرك بك راه مصيبة. اعتقد في الله، انا سبب، اخ ديالك بحالي في حالك. الفرق بين اللي بيني وبينك، انا خدمت وربي عطاني، انت خدمتي على المال ربي عطاك المال، واحد خدم على التجارة ربي عطاه التجاره، انا خدمت على هذا العالم ربي عطاني هذا العالم. انما الاعمال بالنيات. المهم جاوبوني بعد علاش كتشوفوني لابس لبس احمر بزاف. غادي نمشيو للطريقة ديال تجيبي ثوب احمر ديال الحرير، توضاي، تلبسي الابيض، يكون اللباس ديالك باين، ما تنعسيش عريانه. المراوات اللي كينعسوا عريانه وياك، تعطري بالعود، تشربي معلقه ديال العسل حر، ما تقوليش ما كنشربهاش، شربيها وكلي واحد ثلاثة ديال التميرات، غتصلي جوج ركعات، تقراي سورة الاعراف 7 المرات، تبخري بالجاوي الاحمر، تغطي بداك الثوب الاحمر ونعسي. غادي تشوف واحد الرؤية، رسلي عليا. وللتواصل 06 49 99 00 37.